في محافظة المهرة أعلنت السلطات الأمنية عن ضبط سفينة إيرانية تحمل على متنها كميات كبيرة من المخدرات أثناء رسوها غير الشرعي على ساحل مديرية حوف. وأوضح مصدر مسؤول في البحث الجنائي أن عملية الضبط جاءت بعد رصد ومتابعة دقيقة استمرت قرابة الشهر، أدت إلى ضبط لينش بحري على متنه 6 بحارة إيرانيين الجنسية، مشيرا إلى أنه تم تحرير محضر بعملية ضبط العينات من المواد المضبوطة وفتح محاضر جمع الاستدلالات في مواجهة المضبوطين وتحريز الوسيلة المستخدمة في عملية جلب ونقل المواد المخدرة. وقال المصدر أن الأجهزة الأمنية والعسكرية بمحافظة المهرة كثفت حملاتها ضد المروجين ومتعاطي الممنوعات ومداهمة عدد من الأحياء داخل المحافظة وتجديد الإجراءات في المنافذ الرسمية.